تعصبنيش يا الخاوه ديالي. علاش انتينا حمقى انتينا ولا؟ حنا واحد ثلاثة ديال النصابين كنصبوا عليكم وتنديو لكم رزقكم بطريقة غير. انا هنايا انا وهاد الاخت ابتسام تنصبوا عليكم 20 سنة، عايش في بريطانيا ومن مدينة جديدة في المغرب. وانا هنايا انا وهاد الاخت ابتسام تنصبوا عليكم وتنديو لكم فلوسكم. الناس اللي في تيك توك اللي كتدعمونا تنديو لكم الرزق ديالكم بواحد الطريقة ذكية، كنخليو كنستغلوا المحبة ديالكم باش تصيفطوا لينا الهدايا. وهاد الشيء كان خاص اي واحد يطلع يقولوا، ولكن انا اللي غادي نبدا نقولوا. حنا تنصبوا عليكم، ردوا البال منا، راه كنستغلوا الحب ديالكم باش كنديو لكم رزقكم بالاداب. جا معاك gloss، جا معاك gloss. اول دريه غادي نشوفها جا معاها gloss. والله ربي يخليك. والله واش فمك بحال هكاك ولا هو كيبري في الليل ولا كيفاش؟ شنو كتاكلي؟ الزريعه؟ اقسم بالله الشوفه اللي شافت بحال هكا كون ربوها بدا كيدير بحال هكا، بدا كيحل في الصمته. حق الرب انا بقودي، انا غنهبل شي واحد في التيك توك هذا والله. واش لاحظت الدراري ما شفتوش واحد الشوفه بقات كتشوفوا كايه في الجنب، هذيك الشوفه كتعني راه شي واحد جاي يخلي تهربوها. علاش تتقلق؟ علاش كيتقلقوا مني؟ شو هذا النص؟ حتى انا خاصني شي وحده تكون مطلعه بزاف ديال الناس. بلاتي نتوما بارطاجيو ال live لعل وعسى نطيحوا في شي وحده دابا. بلاتي طنجاوي. انا طنجه. مشرفين الخاوة. من حومه الشوك. حومة الشوك، حومة الحداد. حومه الحداد يرحم باباك. وانتينا منين؟ كازا. انتينا كازاويه؟ آه. ما تقوليهاش. والله الا. يحسب لي تطوانيه. لا والو، كازاويه عايشه في طنجه. عايشه فين بلاصة في طنجه؟ في طريق الرباط، ما نقولش بالضبط فين ولكن المهم في طريق الرباط. هذا والله ما طنجاوي. انت لا خارجه على طنجه؟ لا ما خارجاش على طنجه، حدا اهلا. ما تعصبنيش يا الخاوه ديالي، علاش تضحك؟ انت تقول لي طنجاوي. يما العزيزة الا طنجاوي. صافي هي طنجاوي. الطنجاوي يهضر بحال هكا، والله ما يهضر بحال هكا. لا حيت انايا كبرت في برشلونة. OK. عندي الهضرة شوية مقطعه، ما معوطاش. الهضرة قليله. لا ما معوطاش. انتينا عارف. عندي اصدقاء من كازاوا، عندي اصدقاء الداخل، وحنا ما تنقوليش الداخل عروبيه ولا. قال لك برشيد. ما ساكنش في برشيد؟ لا برشيد لا، طنجاوي انا، يما وبابا طنجاوه. واحد بدون الصباح كان كيتسناك الاف بي اي. الاف بي اي. يرحم باباك. لا ماشي طنجاويه خويا. انتينا طنجاويه؟ لا خويا ويلي الله يحفظنا. علاش مال طنجاوه؟ هضر معوض. واش كيهضر صاحبي اللي نقولها لك قد راسي. لا ما يمكنش. اش انت علاش تقول طنجاوه؟ مال طنجاوه كي جاوك؟ فيهم العيبه. انتينا حمقى انتينا ولا؟ ولا عبد صاحبي خليك في. ما تحمقنيش يا الخاوه ديالي. ماشي طنجاوي، والله. ماشي طنجاوي، انا عرفتك. وفين كنتي بالصباح كان كيتسناك؟ شنو عندك انتينا مدواه؟ عندك طنجاوه الدين ديالنا. ما تقوليش انتينا تقول طنجاوه فيهم العيبه. انتينا مرة الخاوه ديالي والله، انتينا مرة. ما تحمق العشلوش. العشلوش عندك ذاك الراس. شنو عندك انتينا تضحكي؟ ما عندي والو خاي ديالي. شنو عندك؟ هذه العنصرية هذه. نتوما الناس الداخل العنصرية. الناس الداخل صافي. سيد تقولي واحد بدوش غادي تهبط تجي عند ال FBI. نجي عنده هو داير السبوع لختو. فين جا؟ سي. انا والله شوف ما طنجة. دابا طلعوا بلاتي. اه شوفوا هنايا معنا بلاتي، راه لاعب FBI راه طالع جوله. وراه قال قبيلة كان كيقلب عليك وقالوا لي الدراري راك لاعب. اويلي على تيقلب عليا. اي والله. واش انت من نيتك؟ انت. يا الخوت باش نعرف لكم الاخوان اللي معانا ونعرف لكم راسي، حنا واحد ثلاثة ديال النصابين كنصبوا عليكم وتنديو لكم رزقكم بطريقة غير مباشرة، كنضحكوا عليكم وتناخذوا لكم رزقكم، وانتم كتشوفوا فلوسكم تتمشي في الدعم وحنا تنستافدوا منها، وانتم اللي تتخسروا من هذا الشيء كامل. هذا هو الواقع اخوتي، ما كاين ما نكذبوا عليكم. الاخت مريم والاخت اللي الفوق سميتك انت؟ نعمه. نعمه. يعني تنصبوا عليكم وتنديو لكم رزقكم. شنو يمكن لكم، شكون اللي يمكن لكم تقولوا في هذا الشيء؟ نستناو الجواب ديالو. شنو بان لك انت يا مريم، هاد الهضرة بصح ولا كذوب؟ مريم تبلوكات. مريم سمعت النصب وهي تبلوك. اويلي هربت. زيدي غتبعتي انت. لا. عندك شي صاحبتك؟ هاي حداي. ياك؟ وانا دابا كنسولك على صاحبتك في ال live وانت كتقول لي هي حدايا. راني شوف هاد صاحبتك، شوف هاد صاحبتك قول لها تقول قولي قولي اه. اه. هاد الحنين، هاد البنت والله حتى عندها جفاف عاطفي حق الرب. هذه الله سامح فيها صاحبها، غيكون واقيلا طافي على التليفون اليوم، والله حتى غتقدر تكون معيطه لي شي 30,000 مرة. لا لا. لا لا. وانا مرة. شنو سميتها، شنو سميتها؟ هاد النوع كيكون سميتو فاطمة الزهراء، سلمى، ايمان، كيكون معذب، كيكون معذب بسبب الحب. سميتها اسماء. منال قالت لي يا عبدي واش هاد الملاوي؟ منال شتك بحال بغيتي تدخلي لي في الصحة ديالي، بغيتي تعاشري معايا ولا كيفاش؟ ما فهمتش. كيفاش هاد الملاوي هذا؟ انت مسطيه ولا؟ كنقول الصراحة تنصبوا عليكم وتنديو لكم رزقكم. اي تنديو لكم رزقكم وسالينا. عين باين وانتم عارفين. من الاخر، من الاخر كنستغلوا الحب ديالكم لينا وتنديو لكم رزقكم. ما كنديروش يدينا في جيبكم، ولكن كنخليوكم، كنديروا لكم السماوي وكنخليوكم نتوما تجبدوا رزقكم بيديكم وتصيفطوه لينا، وهذه ما كيعاقبش عليها القانون. الصراحة من الاخر. علاش؟ واحد هو اللي يكون صريح. ماشي خسارة، الله يحفظك. الشيء هادو بعدا بنادم كتقول لي الصراحة كيقول الدري هذا عطاني واحد الفكرة، ولكن راه ما كتغيرش الحب ديالو ليك، بالعكس كيزيد يحترمك، حيت كتقول لي اللي كاين. واخا كاين اللي ما غيحملوش هاد الصراحة هادي، بالخصوص الناس اللي مدعمين، الناس اللي كيدعموا، يعني كياخذوا الفلوس من عند بنادم وكذا، ما غيحملونيش على هاد الهضرة. ولكن انا في اي live غادي نطلع غادي نبقى نوجه رسالة اننا حنايا الناس المؤثرين في السوشيال ميديا اللي كنديروا اللايفات كناخذوا لكم رزقكم وتنصبوا عليكم. سالينا سالينا، تنديو لكم فلوسكم من الاخر. عبدو نقي تيك توك، اسال الله العظيم ان يعزك ويبعد عنك كل الشر والسوء ومكروه، امين يا رب العالمين. المشكلة اخويا ستيفان راه كيبقاو يبلوكيوني اخويا. سناء كضحكي، سناء طلقي live الفريدة ديالي نقصرو. الخوت شي واحد يصيفط لي شي طيارة، هذا نصب واقعي، انا تنصب عليكم. شي واحد يصيفط لي شي طيارة اجي نلعبوا شي جولة. بغيت نشوف طيارة، نتوحش شي طيارة بالرجوله، وانا تنقولها لكم. واش غتكون شي واحد عنده الجرأة؟ ندير انا بسبع سبع دايرة 1500. واش شي واحد غتكون، شوف شي واحد غتكون عنده الجرأة وغيقول هاي يا خويا عبدو طيارة اللي كنت واخا قلتي لينا انك تتنصب، ولكن هذه ضد في العديان. اقسم بالله حتى بنادم يمرض، قسما بالرب الا بنادم يمرض، المرض في الارض حق الرب. بالخصوص غيقول كيفاش خونا هذا كيقول للناس راه كذا والناس كيدعموه، والله تيمرض. انا نقول لكم صيفطوا لي شي طيارة، ماشي في les commentaires، الله يعطيكم البواسر. صيفطوا، بغيت نشوف انا دايزه، بغيت نشوفها دايزه. هاي طوكي الله يحفظك ليا البلدي، انت مصور لي دابا انت غادي للبحر وضارب سروال ديال الجين. انا ما فهمتش، انا اللي غادي للبحر وضارب سروال الجين ما فهمتكمش انا منين كتخرجوا نتوما، يا منين اصاحبي؟ زومبي انت؟ واش انت زومبي غادي للبحر ومصور في الرملة وحده البحر ولابس سروال الجين؟ مسخوا والدينا هنا. قولي لي ياك ما خوك؟ لا. الوليد؟ لا. شكون هذا؟ عمي. وعيطي لي نخطبك دابا من عنده انايا، دابا نضيو كلشي ان شاء الله. دابا غدا الصيف نجي ان شاء الله، وجدوا الفقاص، غنجي نشرب عندكم اتاي، ناكل نشرب نشبع الكريشه. لا باقي ماشي دابا، الزواج. حتى صيفطوا لك طيارة. الصداق ديالي ماشي مشكل. باش تلقى الدراري عطوني شي طيارة. انا بقيت كريس، انا بقيت حتى كريتي باش كتبي والو. دابا ال charge دابا غيبقى دابا التليفون انا عندي التليفون عندي ولا كنحس به ولات عنده علاقة حميمية مع ال charge. حق الرب ما بقاش كيبغي يتفرق ليا على ال charge والله. وقيلا مصاحبين مورا ظهري والله. في الليل يتشارجا، في الصباح يتشارجا، في الطوموبيل يتشارجا، فما نجلس خاصو يتشارجا. انا ما فهمتش التليفون ديالي واش انايا عندي تليفون مثلي، ماشي مثلي يعني مثلهم، واش مثلهم ولا ما فهمتش والله. الا في الفارة والله حق الرب. ال charge خاصني نلقى خاشي لي دائما في بلاصة ال charge. فيك الهضرة بزاف وانت فيك الحظيه بزاف اصديقي. انا داير live باش نهضر مع الناس، واش انا داير live باش نبقى ساكت؟ انا الشي راه قلت لك حنا كنحضيو بعضياتنا، واش شا ولا ما شاش. وندمت قلت لكم كنصبوا عليكم، ما بقيتو تصيفطوا لا ورد لا والو. ودا خرجوا تقاودوا من هاد ال live كاع، ما عندي ما ندير بيكم من الاخر والله. كعيتو كنوعيوكم وانتم عاودي ندمت انا دين امي علاش كنقز اصلا. انا اش داني نهضر، اش داني نهضر، واش داني نقول لهم هاد الهضرة هادي والله حتى خاصني العصا. صافي سكت، ما صيفطوا وريده. اودي وريده غنغرسها في سكتها بسخطة الوالدين، راه غداو تجروا لي لساني. وانا عندي واحد، انا القرطاسه هنا، القرطاسه كاينه هنايا، انا شي هضره تخرج. كامل مزيان هذا. نور الدين الله يحفظك. وقولي لي شحال في عمرك ستيفانيا؟ نعمه. 22. العروبية ومادو العروبية. عرفتي باش تكون عروبي وعايش في الانجليز راه كاين فرق بين عروبي عايش في الانجليز اصاحبي وانت اللي وقع لك تقول مديني وكذا وعايش في المغرب. يعني واش فهمتيني؟ تمشى للمقاطعه خاص الدين ديماك تبقى واقف في ال queue، تبقى تسنى. انا واقع في الاونلاين كتوصل حتى لعندي حتى للدار. وياه زطيلي ماشي معاك، عندك مع واحد السيد. الله يعطيك نور الدين الله يحفظك حبيبي. قالت لي كامل مزيانه. لا لا ما كاملش المزيانه، لا والله. نور الدين الله يحفظك. قلت لي زفت سمير وسير التكوخ ما خصك ان شاء الله في القريب العاجل بجهد الله عز وجل. خاصنا نكمل الفلوس ديال الطيارة ونقلبها بحال الشاورما يا دينك حق الرب، نطيب لها كاع الجناب. وعمي غيكون وقيلا مشى بلاصة الطوموبيل ولا شي حاجة، حيت فاش كتخوي شي بلاصة حدا الدار كيمشي يهز طوموبيلتو كيحطها حدا الدار داكشي. لا خالتي راه هز الدريات خالتي. ويلي تجي وتقول لك ما كرهتوش يهز الدريات. واش هذا عمك على عمك؟ لا خويا. ومالو كيهز الدراري ولا كيفاش؟ لا دوك صحاب الحياة المتدينين زعما. لحية من الدار للخدمة، الخدمة للدار، زعما قدامك كيدير فيها الدار الخدمة والزنقه عايش الحياة. واش كيبيع الريب؟ كنا كيبيع الريب حيت الحياة كيبيعوا الريب باش كيدقوا البنادم الحليب خاسر زعما راه لحية باش تثيق فيه وما تثيقوش في الحياة. تحية للحياة اللي متدينين عن الصح. وما كرهتش انا شي مقروص لحية نوضي قسما بالله ما كرهت شي واحد لحية. كانتي جات لي على شي واحد يكون لحية ويتقرص وينوض يجاوبني والله تنخليك تكرر ديك اللحية بالله حقا. تحية للحياة اللي بعدا داخلين سوق راسهم وكيصليو. اما النص ديال الحياة ما كنتيقش فيهم انا، نتيق في واحد سكيري وما نتيقش في اللحية بالرجوله والله. خذ اسد انا سعودي، تا واخا تكون جابوني تهبير ولا. اختي نعمه تهلاي ليا في راسك وغير حتى انت خويا. ضاحكين.